السلام، جيت لكم فيديو جديد. هادي واحد الطورطه ديال اللوز كتجي ما نعاودش لكم معتبره. المقادير ديالها بساط، ولكن ما نعاودش لكم على المذاق، وكتحضر في وقت وجيز تقريبا ما كاملاش 20 دقيقة. المهم ندوزو المقادير. بالنسبة للمقادير كنحتاجو 4 البيضات بحرارة المطبخ، كنحتاجو 80 غرام ديال السكر. كناخدو هاد العنصرين كنطربوهم مزيان حتى كيتمونطا الخليط، يعني يتضاعف الحجم ديال البيض. من بعد كنزيدو 50 غرام ديال الزبدة دايبه، كنزيدو 200 غرام ديال اللوز بودره، وكنحركو من الاسفل للاعلى، وكنضيفو ملعقة ديال العسل وشوية من خميره الحلوى، تقريبا راس معلقه صغيرة. وكنحركو من الاسفل للاعلى، دائما تحرك من الاسفل للاعلى. وفي الاخير كنضيفو معلقه كبيرة ديال الدقيق. كندهنو الانية اللي باغي ندخلو الفرن، وكنخويو الخليط وكندخلوه الطيب. وبالنسبة للطياب على حساب الفرن اللي عندكم، راها ما كتبغيش طيب بزاف. وردوا البال حيت الحلاوي ديال اللوز دغيا كيطيبوا، ردوا البال تحرق لكم. وبالصحه والراحة.